لا اله الا الله. لا اله الا الله. هذا كان مشهور شباب، تعرفونه كلكم. يلا شباب نزلوه، يلا شباب. شباب بس طفوا التصوير، خلينا نفهم شكو. يا ولد شنو تصورون؟ غير نعرف منو صاحب هاي الجنازة. والله يا اخويا هذا شخص مشهور على الانترنت. زين خويا، صاحب هاي الجنازة الله يرحمه شنو كان يقدم من محتوى يفيد بيه الناس؟ والله يا اخويا ما اعرف شو احكي. يابا دوخر التصوير، انت شنو سالفتك؟ والله يا اخويا للاسف محتواه كان هابط. هابط؟ يعني شنو يسوي؟ هسه اقول لك شنو محتواه انا والشباب. والله يا اخويا ما اعرف شو احكي، بثوث ويا بنات تعبانات وفشار وغلط وكفرانهم كان للصبح. استغل عرضه للمشاهدات بدون فائدة للمجتمع. يهين كرامته ونفسه واهله على مود يصعد حسابه. ايه وبعد؟ واللي انقص من هاي كان يسوي فتنة وطائفيه بين الناس، كان يصور ويرقص ويا بنات تعبانات ويصورون وينشرون. بس خويا هاي المحتويات اللي انت اعطيتهن مال مجموعة اشخاص مو مال شخص واحد. وليش منو قال لك انا اقصد شخص واحد؟ وصلت حبيبي وصلت، بس جيب اللي يلزمها. السؤال المهم، شلون مات؟ والله كان بنادي ليلي وشرب وسكر لحد ما صار طين، ووقع على طبله والضربه براسه صارت ومات. استغفر الله ربي. خويا طبوا بالجنازه. يلا شباب قولوا يا الله، شنو الجنازة على كيف. يلا يا الله، لا اله الا الله، الا الله، لا اله لا اله الا الله. والله خطية، أغلب اللي يجونا شباب وكلهم دربهم معوج. لو بس يعرفون شنو معنى كل نفس ذائقة الموت كان ما حد تجرأ وسوى شيء غلط. شنو هذا الصوت مال الأغاني؟ محمد هاي انت مشغل الأغاني؟ لا والله مو انا، ايش بيك؟ واحنا من وقت نشغل اغاني اصلا؟ أبو لا تخبلني، بعد هذا الصوت منين؟ تليفون ما عندنا. والله راح يتعبنا انا المغتسل بالله الكريم على الاحداث اللي جاي اشوفها ذي. هاك هذا التليفون وراح ابجي على التابوت وصورني خاطر انشره. بس التابوت فارغ والجنازه جوجه يغصون بيها، يعني شو صور مثلا؟